خوتي الزوينين، نتمنى تكونوا على خير وبخير. اليوم غنوريكم الطريقة ديال ال dégradé كتهبط برقم واحد وطريقه سهله. والناس اللي كتعطل وعندها مشكل، كتخدم لل client dégradé وكتعطل بزاف، كدير ساعة الا ربع، اجي نعطيك خدمة ديال 2 دقائق، 5 دقائق. مرحبا. كندير الرقم الواحد، كندير الرقم الواحد، كنضرب وكنخطف، ضارب ال zéro هنا، ضارب ال zéro ديال ال tondeuse، كنضرب وكنخطف. الا تعلمتي هاد الطريقة هادي غتولي حريفي، ما تبقاش تغلبك الحسانه وتولي تخدم وانت مرتاح. وديما ادعي الله، نقول اللهم زدنا علما، باش ربي يعطيك شي حوايج اللي غينفعوك في الحرفة ديالك. كيف ما شفتو طراسينا الواحد ديالنا بهاد الطريقة هادي. ضروري كنخدم بلايرو باش ال client يبقى مرتاح. كنخدم بال zéro ونص، كنخدم بال zéro ونص، ال zéro ونص كنخدمها لتحت. وديما هاد الشيته تكون في ايدك ديما، حيت هي اللي كتعطيك ال finition. نوريكم طريقه سهلة الدراري. مع الدراري كاين الصهر الزغب، كيكون الشعر بحال ما ماشي ناشف ديال بصح، راكم عارفين مع الشمس اللهم بارك الدراري. والتحيه للحلاقه اللي كيبقاو في الصالون، واخا كتكون الشمس ما كيسدوش، كيبقاو في الصالون. كندير 0.2، كندير 0.2، كنهرس هاد الخط ديال ال zéro. ها هو الشيشة. كيف ما شفتوا الدراري. دابا اشنو كندير؟ 0.1، 0.1، كنحيد هاد الخط هذا، ال zéro، كيف ما شفتوا الدراري ال dégradé ديالنا سالات. عطيونا التقييم ديالكم الدراري ديال هاد ال dégradé هادي، كيفاش جاتكم، وشحال تستاهل من ال j'aime، وشحال تستاهل من ال partage، وشي كلمة زوينة من عندكم خوتكم وخوكم. انا والله يسهل عليكم كامل.